مستخدمين الهواتف المحمولة أنواع، كل واحد له طريقته وكل واحد له مزاجه. في الفيديو ده هنتكلم عنهم كلهم من حيث الجهاز اللي بيستخدمه والشركة اللي اخترعها. انت بقى مين فيهم؟ هقول لك انت مين بس من غير زعل. خليك معايا. مش هعمل زي حد واقول لك اعمل لايك للفيديو من قبل ما تشوفه. خلي اللايك للاخر. لو عجبك الفيديو اعمل له لايك واشترك في القناة بالمرة. انا عارف انك جدع وهتعمل لايك وهتشترك. ويلا بينا نبدأ. يلا نبدأ. مين دول يا كبير؟ حكومة؟ لا، دول مطافي. نبدأ بأبل. لا، مستخدمين شاومي خليكم معايا للآخر عشان كلامي معاكم هيطول شوية. نبدأ بأبل. مستخدم أبل شايل أيفون عشان هو أيفون، عشان شايل إنه لما يشيل أيفون الناس هتبص له على إنه من الطبقة العالية. لما يطلع التليفون من جيبه كده يبقى أيفون، لما يقعد في مكان ويحط التليفون قدامه يبقى أيفون. شايف إن الناس هتبص له بطريقة مختلفة لما يبقى شايل أيفون. ما هو أيفون بتاع الأغنياء، مش أي حد يشيل أيفون. ما بيشيلش ايفون الا الناس الراقيه، الناس اللي بتفهم. ده مش كلامي ولا وجهه نظر انا، ده وجهه نظره هو شايف كده. أنا دلوقتي تقدر تقول عليا من أغنى أغنياء الكون، من أكبر العائلات. وشايف الناس هتبص له بطريقه مختلفه لما يبقى كده ولما يبقى شايل ايفون. وللاسف دي حقيقه، وفي ناس كتير بتبص للي معاه ايفون كده، فاكرين ان مش اي حد يقدر يشتري ايفون. مع انك النهارده تقدر تشتري ايفون ب 1500 جنيه، بس هي حاجه ثابته في عقول الناس. الايفون مش اي حد يشيله، الايفون بتاع الناس اللي بتفهم. ده ايفون، يعني مش شايل ايفون عشان اي او اس احسن من اندرويد ولا حاجه، بالعكس ده اندرويد احسن. لو استخدمت ده واستخدمت ده هترتاح في اندرويد اكتر، بس هو عايز يبقى مختلف وعايز يبقى من الطبقه العاليه. اما شركه ابل بقى نفسها فهي عارفه ده كويس وبتلعب على ده في تسعيرها للاجهزه. عايز تتمنظر على الناس؟ ادفع بقى. واقول لك على حاجه يا صاحبي، خدها بقى مني على مسؤوليتي انا. ابل بتبيع للناس اي او اس، بتبيع سوفت مش بتبيع اجهزه. الاجهزه نفسها مواصفاتها عاديه، ما تستاهلش تبقى بالسعر ده. ولو جيت تقارن اي ايفون باي فلاج شيب من الاجهزه اللي بتستخدم اندرويد، يعني مثلا الايفون اللي بينزل السنه دي لو جيت تقارنه مع فلاج شيب سامسونج او هواوي بتاع نفس السنه، الاندرويد طبعا يكسب. اجهزه سامسونج واجهزه هواوي احسن بمراحل من اجهزه ايفون، بس زي ما بيقولوا كده بقى الصيت ولا الغنى والمنظر الاجتماعي. وابل عارفه الكلام ده وبتسعر اجهزتها على الاساس ده. بس الحق يتقال، نظام اي او اس نظام محترم ويحترم، سوفت مستقر مفيش فيه مشاكل وامن قوي، عشان مقفول على شركه ابل بس ومحدش بيستخدمه غيرها، عشان كده هو امن. ونروح لسامسونج. مستخدم سامسونج اهم حاجه عنده ان سامسونج كوري مش صيني. وتلاقيهم دايما عمالين يتكلموا يقول لك الجهاز ده فيتنامي ولا هندي، مع ان معظم اجهزه سامسونج بتتصنع في الصين، بس هم اعتقادهم كده ودماغهم كده. ودايما تلاقي مستخدمين سامسونج قدام مع سامسونج اتطبقوا عليها وخلاص اتعودوا على الواجهه بتاعتها وعلى السوفت بتاعه. زي مثلا مستخدمين النوت، صعب قوي تقنع مستخدم نوت انه يغيره او يستخدم حاجه تانية غير النوت. يقول لك لا النوت وبس. يا عم انا ما بستخدمش غير النوت. وبصراحه هو عنده حق، اجهزه النوت في حته تانية وما عندهمش اي مانع انهم يقبلوا اي عيوب، زي مثلا تقول الواجهه بتاعت سامسونج او الشحن البطيء الممل بتاع سامسونج. وبالمناسبه انا مش عارف ايه اللي حصل مع سامسونج في موضوع الشحن البطيء ده، ليه مش عارفين يتصرفوا فيه؟ سامسونج شركه كبيره واسم كبير وتاريخ كبير، ازاي حاجه زي كده واقفه عليهم؟ مع ان الشركات التانية كلها اتطورت في موضوع الشحن السريع ده الا سامسونج. زي ما حلته موضوع البطاريات اللي كانت عيب كبير في كل تليفوناتكم القديمه، شوفوا حوار الشحن السريع ده. اما بقى شركه سامسونج نفسها فمش هنتكلم عنها كتير، هي طبعا غنيه عن التعريف واسمها وتاريخها بيتكلموا عنها لوحدهم، بس هنقول عنها كلمتين كده على السريع نوصف سامسونج بيها. قول يا عور. سامسونج واثقة من نفسها قوي، وواثقة أكتر من ثقة عملائها ومستخدمينها فيها، وعارفة متطلباتهم وعارفة هم عايزين إيه، وبتعمل لهم اللي هم عايزينه وبتعرف ترضيهم. مش المفروض بتضحك عليهم، بتعرف ترضيهم بأقل حاجة. نيجي بقى لهواوي. مستخدمين هواوي الناس اللي عارفة يعني إيه جودة، يعني إيه شركة كبيرة تتعامل معاها، يعني إيه شركة تعمل لك كل اللي أنت عايزه في جهاز، يعني إيه أي حاجة تحتاجها تلاقيها في الجهاز اللي في إيدك. وللمرة الألف بقول اللي استخدم جهاز من هواوي ودخل جوه تفاصيل الجهاز وجوه تفاصيل السوفت وعرف الجهاز ده معمول إزاي وفهم قد إيه توافق الهاردوير مع السوفت وير في أجهزة هواوي، عمره ما يغير هواوي.
ولا يفكر يستخدم غيرها. قارش. وحتى بعد مشاكل هواوي مع جوجل ومبقاش في خدمات جوجل على هواوي، برضه مستخدمين هواوي مكملين مع هواوي، وكلهم ثقة إن الشركة هتقدر تعوض لهم ده، وواثقين أوي في بدائل هواوي وبيستخدموها عادي خالص وما عندهمش أي مشاكل مع الأجهزة من غير خدمات جوجل. تحياتي لمستخدمين هواوي. أما بقى شركة هواوي نفسها، فمن وجهة نظر أنا اللي ممكن تكون صح وممكن تكون غلط، شركة هواوي أحسن وأقوى شركة موجودة حاليا، وعشان كده اتحرمت. وبرغم كل اللي حصل لها وكل المشاكل اللي هي فيها، لسه واقفة على رجليها، ولسه بتنتج أجهزة من أقوى الأجهزة اللي بتنزل في السوق، ولسه بتنافس، ولسه بتبيع، ولسه قادرة تقنع مستخدميها إنها موجودة وبقوة زي ما هي، ولسه الفلاج شيب بتاعها بينافس وبيتصدر، ولسه كاميرات الفلاج شيب بتاعت هواوي أقوى كاميرات، وعشان كده مستخدميها مكملين معاها حتى بعد مشاكل جوجل. وتحية لهواوي. والدور على أوبو. مستخدمين أوبو دول بقى الناس الرايقة، الناس اللي مش شاغلة نفسها بحاجة، الناس اللي بتستخدم موبايل استخدام عادي وبسيط، مش شاغلين نفسهم بتقنية ولا بمواصفات، ولا يهمهم الكلام ده كله ولا يفرق معاهم. أهم حاجة عندهم جهاز يبقى مستقر وسلس، مفيش فيه مشاكل، وهو ما يستخدمش الجهاز كتير غير إنه يتصفح شوية سوشيال أو يصور له صورتين، وبرضه يبقى معاه كاميرا كويسة بتقضي الغرض. أما شركة أوبو بقى نفسها فهي برضه عارفة ده وما بتحطش مواصفات في الأجهزة بتاعتها. وده ياخدنا لسؤال بيتسأل كتير من الناس التقنيين: ليه أجهزة أوبو بتنزل غالية؟ بتنزل سعرها عالي بالنسبة للمواصفات اللي فيها. عشان شركة أوبو عارفة إن المستخدم بتاعها مش عايز أكتر من كده، كل اللي يهمه استقرار وسوفت منظم وسهل يعرف يستخدمه بسهولة ومفيش فيه مشاكل. هو ده الاستخدام العادي، يعني المستخدم العادي اللي هو مستخدم أوبو مش عايز أكتر من كده، هو ده اللي يهمه وده اللي بيمشي معاه في الاستخدام البسيط بتاعه. انفينكس. مستخدم انفينكس إمكانياته المادية محدودة، وعلى الأساس ده اختار انفينكس وراضي باللي بياخده قصاد اللي دفعه، بعكس مستخدم شاومي اللي هنروح له كمان شوية، اللي عايز ياخد كل حاجة من غير ما يدفع حاجة. المهم مستخدم انفينكس بيستخدم الجهاز عادي خالص وبيستمتع بيه وما بيشتكيش منه، عشان عارف ان هو شايل جهاز رخيص، وبرضه الجهاز اللي معاه بيقدم له قيمة كويسة ومحترمة في الفئة اللي هو شاري فيها. ومش معنى ان الجهاز رخيص يبقى وحش، وهو حبه على كده ومتعايش معاه ومتطبقين على بعض والدنيا حلوة. مفيش حاجة تفرقنا عن بعض أبدا. اما بقى شركة انفينكس نفسها فهي بتستهدف فئة معينة من الناس اللي عايزة جهاز تمشية حال، بس مش معنى كده انه وحش، هو بس مواصفاته ضعيفة شوية على قد سعره يعني. بس انفينكس في الفترة الأخيرة بدأت تطور من نفسها، واستغنوا عن هيليو بي 35 خلاص، وبدأوا يستخدموا معالجات زي الناس، وابتدوا يطوروا الكاميرات بتاعتها وغيروا السوفت بتاعه. يعني من الآخر كده انفينكس عايزة تقول لمستخدميها احنا مش أقل من حد. ونروح لشاومي. شركة شاومي اللي عاملة جدل كبير بين مستخدمين الهواتف المحمولة، أو بمعنى أدق شوية بين المهتمين بالتقنية. جزء منهم شايف إن شاومي شركة عظيمة، أحسن شركة بتقدم قيمة مقابل سعر، والجزء التاني شايف إنه لأ، شاومي بتسترخص في الخامات وجودة التصنيع بتاعتها مش حلوة والسوفت بتاعها بايظ. أما مستخدم شاومي فهو زي ما قلت لك من شوية، عايز ياخد كل حاجة من غير ما يدفع حاجة، عايز ياخد مواصفات عالية بسعر رخيص، عايز أحدث حاجة، أحسن حاجة، أقوى حاجة، وعشان كده بيروح لشاومي، لأن شاومي فعلا على الورق بتقدم أحسن قيمة مقابل سعر. بس سيبك بقى من المواصفات اللي بتقراها على الورق دي وتعالى ننزل على الأرض. السؤال بقى، هل أنت خدت أحسن حاجة وأقوى حاجة؟ طبعا هتقول آه، ولو أنا قلت لك لأ مش هتقتنع، حتى لو قلت لك عشان أنت مجربتش غيره، ولو قلت لك تعالى نقارن ولا نعمل أي مقارنات برضه مش هتقتنع. بس خلينا في الأول كده نتفق إن السوفت بتاع شاومي ضايع، زي مثلا مستشعر المكالمات اللي أنت نفسك بتشتكي منه. طب ده سوفت ولا هارد؟ لو سوفت يبقى أنا كلامي صح، السوفت بتاع شاومي ضايع خالص. ولو هارد يبقى شاومي بتضحك عليك، ما بتحطلكش مستشعرات حقيقية وبتعمل ده بالسوفت وير، والسوفت أصلا بايظ. والدليل على كده التحديثات الكتير اللي بتبعتها لك وأنت فرحان بيها وفاكر إن دي حاجة حلوة، مع إن كتر التحديثات بيدل على إن في مشاكل كتير في السوفت، والشركة بتبعت التحديثات عشان تصلح عيوب السوفت وتعالج المشاكل، وأنت فاكر التحديثات حاجة حلوة أو هتضيف لك ميزات جديدة،
وما بتضيفش حاجة ولا بتصلح حاجة. المهم إن أكتر من 90% من مستخدمين شاومي شباب، والشباب طبعا نفسهم في كل حاجة، عايزين ياخدوا كل حاجة وعايزين أحدث حاجة وأقوى حاجة وأحسن حاجة. فشاومي بتعمل كده، تعمل مواصفات، الجهاز بينزل شكله حلو، تصميم عصري ماشي مع موديلات السنة، تصميم يجذبك، مواصفات عالية. بس تعالى بقى في الاستخدام الفعلي على أرض الواقع، مفيش. هو ده اللي شركة شاومي بتعمله، بس مستخدمينها حابينها على كده وراضيين بيها وقابلين عيوبها ومشاكلها ومبسوطين بالأجهزة. وده اللي احنا عايزينه، عايزينك تستمتع بالجهاز اللي في ايدك وما تكرهوش، وتحس ان انت شايل احسن حاجة وتبقى مبسوط بيها وباستخدامك ليها. انا مش بكرهك فيها ولا عايز اكرهك في شركة شاومي، انا بس عايز اوضح لك شوية حاجات غايبة عنك. بس يا سيدي انا كده خلصت، يا ريت محدش يزعل مني، انا مش قصدي اضايق حد والله ولا اتكلم عن حد بطريقة مش حلوة، انا بس بوصف من وجهة نظري. نرجع بقى للكلام اللي قلناه في الاول. لو عجبك الفيديو دعمه بلايك، اشترك في القناة لو مش مشترك، وفعل الجرس عشان توصلك فيديوهاتنا أول بأول. تحياتي وأشوفك الفيديو الجاي. سلام.